إيهاب. إيهاب ما بغيتش نهضر سوايا لقلبي عليك. ما بغيتش نهضر دابا. ما فهمتش. ما بغيتش نهضر. بغيتي سوايا سوايا خلاص مش حاب يحكي معي خلاص. ما بغيتش نهضر. خليني رفايا الله حافظك. لا قلت خاصنا نقول شي حاجه مشيت لي. الا دويت نقول شي حاجه مشيت لي صافي. اللهم اسكت. خليني قول لي سهيلة. إيهاب راك متأكد ماكش حاب تحكي؟ أنا اللي خايبة سهيلة. سمعتيني؟ أنا اللي غلط. لا أنا. اسكت أنت ما جيتش. لا أنا أنت مالك صافي. أنا اللي خايب. لا أنا اللي خايب. أنا اللي خايب. سمعتيني؟ أنا اللي خايب. شكرا. سهيلة. سير ماكش حاب تحكي معايا. سهيلة ما تسألي من هونيك. تعال طلي شوي. لا نسقسي على خاطر أنا من داك نكون متقلقة. أنت كنت متقلقة على إيش؟ خلاص ديزولي. على ايش؟ على ايش؟ خلاص ديزولي. على ايش باش نشرفك انا باش نشرفك ونقدرك ونحطك في حد المرتبه ونقول لك اجي تغدى وتقول لي لا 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 عباك علاش دابا كنت جيعانة. لا لا واخا نكون ما عادش داير لي واخا نكون ما عادش داير. انا متقلقه منك. انا من قبيله متقلقه مني. على ايش؟ اي باسكو عدت نهضر معاك انت ما تسمعنيش. اي ما تسالي ما فهمتش اسكو واش هذا واش هذه تقليقه واش هذه تقليقه عباد الله هذه تقليقه. أنا الناس كيتقلقوا من بعضياتهم على هذا السبب. انا قلقه. ها واخا نكون داير واخا نكون داير ما عرفتش اش داير من نتشرف بك ونقول لك اجي تغدي قول لي لا ما فياش او لا ما جي انا مشي. لا لا لا, لا. انا قلتها هكا ماشي قلت على جال باش نقلقك والله ندير لك عفسه. لا باسكو اصلا كنت مكونسونطري مع الاغنيه دوك رقدت مع الاغنيه. انت ديرها اكسبري ماشي مع اغنيه. انا ندير فيها اكسبري. ديرها اكسبري. ديزولي. لا ما بدي. ودي شو؟ فريمون صح اسمح لي. اسمحي لي انت انت انا لا انا معليش خلاص. لا انا اللي كنبالغ انا اللي بالغ انا اللي تجاوز حدودي. لا خلاص اسمح لي انا اللي تجاوز حدود. ما سولت حتى واحد ما سولت واش تغدى ولا ما تغداش كاين ولا ما كاينش. سولتك انت انت اللي خويا ما سولتك واش تغديت ولا سولتها هي علاش هي ما كتاكلش مزيان. سولتها قلت لها واش تغديتي ولا ما تغديتش. إيهاب صاي قلت لك ديزولي صاي صافي ما دويتش معاك ندوي مع رفايل صافي ما دويتش معاك سول. سمحي لي انا غلط انا غلط انا غلط. تهضر معايا انا هكا. انا غلط انا غلط ما بقاش غنسولك قلت لك انا تهضر معايا انا هكا. انا غلط معليش سقسي فيك تهضر معايا انا دوك تهضر معايا هكا. انا غلطت قلت لك دابا انت واش انت شفتي كيفاش هضرتي معايا شفتي كنت متقلقه معليش اسمح لي كون ما عطيتش داير سويلة انا ما درت لك والو ما درت واخا حيت انا ملي شرفتك وقدرتك قلت لك واش تغدي قول لي لا ايهاب ما فيك واخا تكون متقلقه مني ما نستاهلش والله ما نستاهل اسمح لي بقاش قولي لك اسمح لي اسمح لي اسمح لي زعما انت اللي ما راه ما كاين والو شنو نقول لك مالو شنو نقول لك صافي سمحي انا اللي قلت لك سمحي لي سمحي لي انا اللي سمحي لي حيت ما سولتش كل شيء ما نستاهل حيت ها ما نستاهلش تقدرني على بالك والله ما نستاهل اسمع لا والله على حساب هضرتك ما نستاهلش لا اسمع شكرا روح مد المزعلين من بعض اخر همي شو اخر همي شو اخر همي مالك كيفك معصب اخر همي بتروق لو ما حكيتها بتروق ما حتروق مش حتروق حضلك هيك معصب محمود. شو ما حموت ركز في حاجه اهم اشياء تافهه الناس كيتخاصموا على طب خلا مثلا الناس كيتخاصموا الناس ملي كيتخاصموا ملي كيتقلقوا بعضياتكم كيتقلقوا على شي حاجه مهمه هضرتي فيا هضرتي في ظهري قلت لك شي حاجه او عنيت على شي حاجه سبيتك من حقك تقلق مني اما تقلق على شي حاجه تافهه احنا ولينا دراري صغار ولينا اطفال صغار كاين ولا ما كايناش هي كتهضر معايا انا ما سمعتهاش ولا نكون كنهضر مع شي واحد وما غاديش لها بال علاش تقلق علاش هي كتقول لك اه حنا الناس الغاليين عندي كنتسنى منهم اصغر هذه هي اللي ما كنبغيهاش هي كتفقسني ضحكي
بس انت ما كتعرفش تواصل. اوكي بدلك شغلة، اذا انت قادر انه لو انت ما عم تحكي معه تركز على شغلك وتضلك مبسوط وتضلك ايهاب اللي بنعرفه اللي بنكت وبيمزح ونضحك نحن وياه، ولو ما حكيت معه اوكي، بس انت ما حفيك مش حفيك تكفي حياتك عادي. غنكملوا بحالك غنكملوا بحالك. هاي فقرني جيت لعنده ساي والله غير جيت لدور معاكم بجوج ما بدي عنده ساي. سهيلة مش ما حبيتش، جيت لعنده وقال لي ماهوش حاب. سهيلة لا دابا حابس. سهيلة لا تكذبوش علي حكي معك مش بيا انا اصلا جيت لعنده. طب عادي فهم شو يلا حبيبتي نرجع. انا جيت حبيبتي يلا كمل لك. هذه شقتي انا عندكم في نيويورك برودواي. وين شقتك؟ شقتي لا ما تسكت لايك حلم ولدي. انا بغيت هادي. شوفي هذه العماره كلها هادي ملك. شو المشكل؟ احكيه من طوخك مش قادر اعصب وصاري وينك وقهوم. اسكت لايك حلم ولدي ما فيش اللي يضحك. صافي مالك ايهاب؟ صافي وصافي والله اللي هي عرفتي شحال عزيز عليا. عارفين؟ دابا انت دابا انت انت كتهضري معايا انا ياك؟ وانا ما رديتش البال او ما سمعتكش ولا كنت كنهضر مع تقلقي. ها علاش تتقلقتي؟ صافي هي عارفه شحال عزيز عليك. شوفي الا جينا نديرو بحال هكا الا جينا نديرو بحال هكا ما نبقاش نهضر مع بعضياتنا. لا الا جينا نديرو بحال هكا انا وياها ما نبقاش نهضر مع بعضياتنا. طب الموضوع ما كنضحكوش يا هو خاطر يضحك مش فاهم كلامك. نسيم مش فاهم كلامك. ليه بالحق انا عندي الحق عندك الحق لك خاطر انا برشا عباد زاد هكاك يبداو يحكيوا معايا وما نردش خاطر مانيش نسمع ولا قاعد نحكي مع بيرسون واحد اخر دونك حتى كي نرجع فاهم خلص سكون بيناتكم ماما حق ولا ماما حق سهلة. سوء تفاهم مش من سوء تفاهم. سوء تفاهم هي سوء تفاهم هي قلت واحد هي عرفتي شنو سوء تفاهم هي قلتي واحد الحاجه وانت منويتيها نوع شخص اخر بشي حاجه اما انسان باش يقول لك باش انا تهضر معايا انا ماشي ما باغيش نجاوبك يكون ما سمعتكش ولا كيهضر معايا شي واحد اخر في نفس الوقت يعني غنسمعك وغنسمعو انا عندي اربعه الودنين عندي ودن هنا ودن هنا ما عاد كي غنديك تنسمعك وكون ما سمعتكش عادي ماشي تاخذيها كشخصي تاخذيها شخصيه وتشي ما بغاش يهضر معايا او ما سمعني واش انا ما غنبغيش نهضر معاك اشري واش انا ما غنبغيش نهضر معاك انا ما غنبغيش نهضر معاك ولا انا ما غنبغيش نجاوبك جاوبين على السؤال لا عافي ها وعلاش قلتي كتقلقي بينك وبين راسك خاص تقولي لا يا ما يمكنش ما يجاوبنيش اذا ما سمعنيش عادي وفهميه وعادي وما كاين حتى شي حاجه اوكي انا شحال حنا مع بعضياتنا مزيان قلت لك ألف مره انا الغلطه وصايي ما انا ما كنبغيش انا بحال هكا هذا الجواب ما كنبغيش ما بغيتش تقولي لا انا الغلطه يعني ما تزيدش تتعاود اكثر من هكا وش ما تجيش تعاود علينا بجوج مش عليا ما تقولش انا غلط وانا غلطين بجوج غلطتي من ناحيتي انا نضمن لك باللي ما تجيش تسمع مش معي ها يا اه شبيتي اذا ما بيخلص الموضوع هون طالع ما بحكي معك لا معك اذا ما بيخلص الموضوع هلا بتنزل لتحت تعلم الناس ايه وكل هذا الشيء ما بيحرص كله ما له طعمه عن جد لا انا لا بحكي معك لا معك لا ما له طعم تزعل وتعصبوا هالقد ينفعلي هون وما عم تقلقتي مني شي حاجه تقوليها لي واش انت عاد تقولي لشي واحد اخر دوي عاد تقولي لشي واحد اخر يمكن انا ماشي قصدي ندير شي حاجه بلا ماشي قصدي يعني ماشي انا كان ماشي بغيتك تبكي بغيتي تبكي لا حبتك زوج تبكي صافي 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 كنتي معزز عليا كما نتعصب بحال هكا وكان شي واحد اخر كما نتعصب انا لثلاث درجه سمعتيني هايدي خلي ايش خلي شعري هكا باقا فيك القاعده وكان شي واحد اخر كما نتعصب ثلاث درجه صافي سمحي لي قلت لك ملي كنتعصب كنولي زباله صافي لا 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 اوكي اوكي دير غير تينيت صافي انا تقلقت حيت ما جيتيش عندي
مزيتيش عندك ما عمك تخلقي مني وتمشي.